حيدي حيدي، راها الماكلة جبنا لكم الماكلة، دوزي تاكلي. انتيا راني جبت لك الماكلة ديالك، دابا نعطيك. مساء النور عليكم، اش اخباركم؟ اش كتعاودوا نتوما؟ مزيان متتبعين زوينين، احوالكم طيبة، عواشركم مبروكه، نتوما مزيان بخير وعلى خير. فين غادا داخله؟ فين راني غنوض، راني شوف هذوك الغداي ديال البشر غردهم فيكم. عاد مشيت للسوق وجيت، مشينا تقدينا شوية، ما مديبانينا وصافي، ما كلشي غالي في هاد العواشر كلشي. ما كاينش نوحل ليك. ويلي مالها يا ربي، دير ليا شي تاويل مع هاد المشاش يا ربي يا رب. اش غنقول لكم، حقا واحد دخل عندي وعايرني بالقطوط، قال لي الناس عافوك وجمعتي عليك القطوط. اسمع السي، راك انت اللي الناس عافوك، يمكن انا راه ما عافني حتى واحد وما غيعيفني حتى واحد، فهمتي؟ انا راه لالاك وبنت سيدك. هما هاد الحيوانات اللي كتعاير هادو راهم غير حيوانات. الرسول صلى الله عليه وسلم راه كانوا عنده القطوط في الدار، فهمتي؟ ولدات له القطة في السلهام ديالو قطعو وخلاه ليها. اللي كتعايرني بالقطوط نتايا كتقول لي جامعه عليك القطوط، جمعاهم عليا كتوكلهم لي؟ ما كتوكلهم ليش. ها انتم كتشوف اخوتي المشاهدين، عايرني بالقطوط، قال لي كتجمعي عليك القطوط. انا كندير خير الحيوانات، انت مالك؟ ها انت ها جايبه لهم اللحم، جايبه لهم هاكي انتيا، هاكي زردي مع راسك، شدي هاكي، هزي هاكي، شدي. انت مالك سوقك اخويا؟ انا باغا ندير الخير، انت سوقك شغلك. المهم جبنا 1 كيلو ونص د الليمون، بارك عليا، كيلو ونص د الليمون كافيني، بارك عليا. الشيبة واقيلا هادي خلاص، بطاطا وخيزو، هادي بطاطا وخيزو، وجبت كيلو ديال داك الحوت، داك الفيل هو بنادم، الفيل اش كنقولوا ليه. انا باغا ندير الخير اسيدي في الحيوانات، انت مالك؟ سوقك شغلك، اش كيهمك؟ اش كيضرك؟ ماشي شغلك اسيدي، ماشي شغلك. جبت جوج خبزات ديال السوق، تيعجبني هاد الخبز السوق انايا، عندي الخبز وجبت هادو، تيعجبني خبز السوق انايا. البشر كحل الراس والله العظيم، اش غنقول لكم، الله يسمح البنادم وصافي، هما بنادم راه يعني لا حول ولا قوة الا بالله وصافي. جبت الروز، جبت نص كيلو د العدس، جبت الروز، جبت محمصه ينعل جد بوك الكلمتي محمصه، وجبت المحمص، وجبت الشوكولاط، جبت اوني، جبت الزيت. قال لك كل قرعه الزيت في كل بيت. من قال لك اسيدي، قال لي جامعه عليك القطوط ومحيت عافوك الناس وجمعتي عليك القطوط. تعايرني بالحيوانات، انا باغا ندير فيهم الخير اخويا، انت شغلك سوقك، اش تيهمك؟ ماشي سوقك، ماشي شغلك كاع بتاتا. انا باغا ندير الخير في الحيوانات. انا قسما بالله الخوت، انا عرفتوا القطوط، اي قط شافني في الزنقة كيتعرض لي، كينقز عليا، كيفرح بيا، حيت انا تنجيب لكم فاش كنكون جايبه دياولي كنعطيهم، هادوك ديال الزنقة كنعطيهم انايا. قطوط راه اش غنقول لك، حسبي الله ونعم الوكيل. هاد العواشر حسبي الله ونعم الوكيل، هادشي اللي غنقدر نقول لك انا. شتي نقول لك واحد الهضرة، شتي هاد الحيوانات تدير فيهم الخير تيعقلوا عليه، اما البشر تيعقلش كاع على الخير كاع. وتقول واش غنقول لك، راه الله هو اللي غيخلصك. انا راه شوف ما غنقدر نقول لك حتى حاجة يا انايا، ما نقدر نقول لك والو. تنصاوب هاد الحوت نمشيو نهزوه تنقزو عليه. ايوا واش غنقول لك، الله يخلصك الله يخلصك.